وصفة اليوم محبوبة الجماهير، كامل الناس تحبها، اللي هي الحريرة بطريقة الغرب، سهلة سريعة، راح تحتفظوا بها رمضان ان شاء الله. ما عليكم، تجيبوا القديرة تاعكم، ديروا شوية تاع الزيت وشوية تاع الزبدة، تجيبوا ال blanc poulet وزيدوا له شوية تاع القزبر. أما بالنسبة للخضر اللي هما البصل، طوماطيش والزروديا والبطاطا والثوم والكرافس، نديروا هذيك الخضرة تاعنا كامل، نزيدوا السنة تاع الثوم اللي حطينا بنا، نديروا لها شوية تاع الملح ونخلوها تتقلى. نجيبوا الكسكاس هذاك اللي كنت فيه الطوماطيش ونعاودوا نرجعوا فوق القديره تاعنا. جيبوا التوابل تاعنا اللي كنت خيرتهم من عند التوابل المغنيه، درت راس الحانوت والكركم، شوية الكروية، زنجبير وشوية تاع العكري، نخلوهم يتقلاو مليح ونجو نمرقوا ونزيدوا مغرفه كبيرة تاع طوماطيش تاع بايط. نجدوا العقدة تاعنا اللي فيها زوج مغارف تاع الفارينه مع شوية تاع الماء دافي وعصره قارص ولا شوية تاع الخل. نرجعوا الطوماطيش اللي كنت قشرتها ونحوا الكرافس باش ما يعطيناش arrière-goût مر. نديروا هذيك العقدة ونميكسيو الحريره تاعنا، والحريره تاعنا راهي واجدة. ديروا لها شوية تاع الحار وشهي طيبة.